لا يا أبت من الزوف فقال يا فاطمة أيديني بالكساء اليماني فقدتيني كيف أتيت بالكساء اليماني فقدتيت به وزدت أنظر إليه فإذا فجره يتلاوى كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله فما كانت الناسا فإذا بولدي الحسن عليه السلام اللهم صل على محمد وآل محمد. قد أكثر مقال السلام عليك يا أم فقلت عليك السلام يا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال يا أم إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقلت لهم إن جدك قاتل الكساء فقلت نعم إن جدك قاتل الكساء فأكبر الحسن والكساء وقال السلام عليك يا رسول الله تأذن أن أدخل معك تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب وجهك قد عزمت لك فدخل معه تحت الكساء فما كانت الناس وإذا ببلدي الحسين عليه السلام. اللهم صل على محمد وآل السلام عليك يا أم فقلت عليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال لي يا أم إني أشهد عندك رائحة طيبة كأنها